السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. ان شاء الله النهاردة في الفيديو ده هنتكلم على ألف ب تربية. يعني ايه ألف ب تربية؟ يعني ازاي اربي ولادي والتربية دي تبقى تربية ناجحة، ابقى انا مبسوطة بيها. طيب اربي ولادي تربيه ناجحه معناها ايه؟ معناها ان انا ابني طول النهار الله ده قاعد مؤدب، ما بسمعلوش صوت، ما بيعملش حاجه، ما بيتحركش من مكانه، قاعد بيتفرج طول النهار على الكرتون. لا لا طبعا، ده معناها ان في اصلا مشاكل. تربيه ناجحه يعني انا اخلي ولادي ما عندهمش اي مشاكل ولا عقد نفسيه. طب نبدأ بقى نركز كده ونشوف الأساس المتين ده كده هنبنيه ازاي. ما هو أي حاجة أو أي حاجة بتبنيها في الدنيا لازم الأساس يبقى صح علشان البنى يستحمل. تخيلي كده انتي بنيتي بيت والأساس بتاعه ضعيف، أي شوية مطرة سيول كده جامدة زلزال، هتبصي تلاقي البيت دوت وقع، ما هو الأساس ضعيف. طيب نبدأ بقى واحدة واحدة كده، نقول مجموعة القواعد أو الأسس اللي هتساعدنا في إن احنا نربي ولادنا تربية صح، وإن شاء الله تكون تربية ناجحة. أول حاجة لازم أخد بالي منها إن مفيش حاجة اسمها غلطة كبيرة وغلطة صغيرة. لا، أنا ابني غلط فأنا لازم أعرفه إن دي غلط وإن ده سلوك غير مرغوب فيه. سمع لفظ مثلا مش كويس بره، فجي قرر شتم اخواته او تف على اخواته، لا ما انا ما اقعدش اضحك واقول ده صغير بكره لما يكبر هنعرفه. لا، مهما كان سنه فانا لازم اعرفه لا يا حبيبي الحاجه دي غلط وما تتكررش تاني. حتى لو قررها تاني ابدا اقول له الكلام ده تاني. طيب في بقى حاجه مهمه جدا كده، دايره كبيره كده لازم تبقي واخده بالك منها، ان التربيه لازم يبقى اساسها العدل. طيب اعدل في ايه؟ اعدل في كل الاجزاء، ولا انا لو عدلت في جزء وجزء تاني ما عدلتش فيه يبقى انا كده تمام؟ لا، انت لازم تعدلي في كل حاجه، تعدلي بقى في الجانب المادي وفي الجانب المعنوي. يعني ايه جانب مادي؟ يعني انا جبت حاجه للطفل ده فانا لازم اجيب للطفل التاني حاجه برضه، مهما كان فرق السن بينهم، ده صغير وده كبير، ده هيصبر، ده هيفهم. لا، انتي ما معكيش تجيبي الا الواحد بس، يبقى تصبري وتجيبي للاتنين. بالنسبه بقى للجانب المعنوي، انا حضنت ده يبقى لازم احضن ده، قلت لده بحبك يبقى لازم اقول لده بحبك، طبطبت على ده وبوسته فانا لازم برضو اعمل كده لكل ولادي. هو ده العدل، ان انا اركز في ان كل حاجه توصل لهم زي بعض بالظبط. بس مش معناها مثلا ان انا رحت اشتريت مسدس لده فانا هشتري مسدس للتاني، لا، طب ما هو ممكن يكون عايز حاجة تانية. بس هي الفكرة في ان انا جبت لده وجبت لده. هو ده العدل اللي احنا ايه بنتكلم عنه بالنسبة للاطفال. طب في بقى شوية كلمات كده يا ريت دي نلغيها خالص، لازم بتتشال من القاموس علشان ما نقعش، هنهد كده حجر مهم جدا واحنا بنربي. طب ايه هو الحجر ده؟ ان انا هزرع كده جوه ولادي، هشيل الحب كده، هو ده الحجر اللي انا ههده، وهزرع مكانه الكراهيه. اقعد اقول له بقى ايه؟ انت مش زي اخوك، اخوك اشطر منك، بص قاعد ساكت ومؤدب ازاي وانت عمال تتشقى، بص درجاته احسن منك ازاي. لا، الغي اي حاجه فيها مقارنه بين الاخوات، ويا ريت كمان بره الاخوات ما تتقالش. طب اقارنه واقارن يعني مين؟ ما هو انا مغلتني درجاته وحشه، اقول له ايه؟ اقول له انت درجاتك الشهر اللي فات كانت احسن. لما اجي اقارنه يعني بنفسه، واركز على السلوك. يعني انت مثلا تصرفت غلط او السلوك ده ما كانش المفروض ان انت تعمله، لكن هو انا بحبه وكل حاجه، المرفوض هو السلوك مش الشخص. لان ساعات الاطفال بيفتكروا ان ماما وبابا بيكرهونا طالما بيعترضوا، لا انا انت اللي انت عملته ده انت زفت، ده انت نيله، ده انت مش عارف. لا، مش هو السلوك هو اللي مش مرغوب فيه. في حاجة مهمة جدا كمان، يعني هتبقى اساس مهم جدا او حجر مهم جدا تقدري ان انتي تركزي معاه قوي، وان شاء الله دوت يعني هيبقى فيه بركة كبيرة جدا في حياة ولادك. حفظ القرآن، نبدأ نحفظ قرآن أول ما الطفل اللغة بتاعته تتظبط وخلاص هو ما عندوش أي مشاكل في اللغة، لأن لو هو حفظ وعنده أي مشاكل في اللغة هيحفظ غلط، فالموضوع هيبقى صعب في التعديل بعد كده. طيب بحفظ ليه من سن صغير؟ علشان كل ما كان سنه صغير كل ما قدر يحصل اكتر. طب في حاجة مهمة كمان من ضمن القواعد، ان انا لازم قراري انا وبابا يبقى ثابت. انا في حاجه رفضتها ما ينفعش ابني يلف ويروح يقول لبابا فبابا يقول له طيب ماشي او يوافق عليها، لا، انا قلت لا فبابا برضه هيقول لا. وما ينفعش لا عشان احنا كبار او لا علشان هي لا وخلاص.
لا انا المفروض اقول لا واشرح بقى انا قلت لا ليه، او ايه السبب اللي خلاني ارفض الحاجة دي. قاعدة تانية مهمة جدا وهي انك لازم تبني ابنك وما تبنيلوش. يعني ايه الكلام ده ابني لابني وما ابنيلهوش؟ يعني انا مثلا ظروفي ما تسمحش غير اني اعمل حاجة من الاتنين، يجيب شهادات استثمار واجيب لهم شقق ويبدأوا بقى لما يخرجوا يلاقوا الحاجات دي تساعدهم، او لما يكبروا يعني يلاقوا الحاجات دي تساعدهم، وابدا بقى اهمل في الدراسة وفي الرياضة وفي جوانب تانية كتير. ما انا مش هقدر يعني يا هعمل ده يا هعمل ده، لا. استثمر في ابني بقى، اعلمه كويس، اديله كورسات، اخليه يلعب رياضه. الحاجات دي كلها هتفرق معاه. انت لما تبنيه صح وتستثمري فيه، هو بعد كده هيبقى شخص ناجح، هيبقى عنده ثقه في نفسه، هيقدر يجيب الفلوس دي كلها. وبالعكس ده مش هيطلع بني ادم اتكالي، خلاص بقى اللي هو انا قاعد وكل حاجه بتجيلي، لا. انا هقدر اعمل الحاجه دي، وهيبقى بني ادم معتمد على نفسه. في حاجة كمان، قاعدة دي بتهيألي مش موجودة في بيوت كتير جدا، اللي هو ما ينفعش يعني اللعب يبقى في عقاب عليه. لا، انا مش هعاقب على اللعب. هما مش عشان انا لسه مروقه ومنظمه الدنيا فهم طلعوا الالعاب وبهدلوا لي الدنيا تاني، لا. انا ممكن اقول بعد ما تلعبوا لموها. العقاب يبقى على التصرف الغلط، ومش مش اي حاجه. يعني هم اختلفوا على لعبه، اسيبهم يتفقوا ويحاولوا كده يوصلوا لحل ويتفاوضوا مع بعض. طب ده يعني هيقطعوا بعض؟ لا، هم مش هيقطعوا بعض ولا حاجه. طب ده ضربها شتمها، هنا بقى تتدخلي. لو حصل لفظ يعني بدأ ان هو يشتم او ان هو يمد ايده على اخوه او اخته، هنا بقى ابدأ اتدخل وابدأ اعاقب. العقاب العقاب يبقى مناسب للطفل. يعني انا ما ينفعش عشان فلانة بتعاقب بالشكل الفلاني فناخد نفس الطريقة وطبقها على ابني. لا، انت عندك 100 طريقة للعقاب، فانت ممكن تجربي الطرق اللي انت عارفة انها ممكن تجيب نتيجة مع ابنك. لان العقاب ده ممكن يجيب نتيجة مع طفل وما يجيبش نتيجة مع طفل تاني. عشان كده بنقول لازم نختار نوع العقاب المناسب. نبقى حريصين دايما كده ان اللعب بتاعت ولادنا يبقى فيها العاب فك وتركيب، زي البازل، زي المكعبات، الميكانو، ويبقى عندنا دايما كراريس للتلوين وكراسة يرسم فيها والالوان. ليه بقى؟ علشان الحاجات اللي هي بتشغل ايديهم دي هيبقى بيشغلوا دماغهم وبيشغلوا ايديهم، فهتبدأ تطلع الطاقة اللي جواهم، ومش هتلاقي بقى العفرطة والتنطيط، لا، هتلاقي الموضوع بقى اهدى من كده شوية. القواعد دي كلها مهمة، لازم نركز عليها. واخر قاعدة هقولها علشان نقفل بيها ما طولش عليكم. يعني انا حاولت اختصرهم على قد ما اقدر. ما ينفعش تلومي او تعاتبي ابنك او تعاقبيه على درجات جابها وانت عارفه ان هو ده مستواه. يعني انا عارفه قدرات وامكانيات ابني، وعارفه ان هو بذل مجهود كبير جدا وخلاص. يعني ممكن تكون الدرجه مش راضياني، او ابن فلانه جاب درجه احسن من درجات ابني، خلاص هو عمل اللي عليه، هي دي قدراته وامكانياته. لا بالعكس، انا اشجعه واقف جنبه واسنده واحسسه ان هو فعلا بذل مجهود، علشان ما يحسش بالاحباط والفشل. وان شاء الله ربنا يعيننا على تربية اولادنا. وهو الموضوع مش سهل بس مستاهل. يعني لما هنلاقي نتيجة مرضية في الاخر هنحس ان احنا مبسوطين من جوانا. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.